واش لي زامي هانيين بخير كلشي مزيان هو هذاك. بون اليوم بغيت نوريكم واحد لا روسيت، واحد الوصفه كنديرها باش نفورسي لي فيتامين الفريخات ديالي. ولهذا الشيء كنحتاجو بزاف ديال الحوايج، منهم ازير كنجفو، لو تان الزعتر، خرقوم طبيعي مطحون، سكينجبير ضروري ضروري ضروري، خصوصا السكينجبير مع الحامض كيتعطى بوحديتو، تخلطو مع الحامض وتبريزونطيه للفرخ في وقت البرد، حاجه مهمه. كيبقى لنا خصنا البروتينات كنلقاوهم ديما في البيض، هادشي كامل كنعرفوه، لا بالنسبه للبنادم لا بالنسبه للحيوانات ديالنا. المسخون غادي نوريكم علاش غادي نديروه. هاد الوصفه وقتاش كنديرها انايا؟ كنديرها ملي كنجيب شي فيتامينات جداد كتشريهم بالثمن وكذا وهادي وكتلقى الفريخات ديالك ما مولفينش هاد اللعيبات. ملي كتعطي شي واحد ياكل هادشي ما كيقولكش، فهمتي؟ شي فرخ كيقولك شنو هادشي كتعطيني، كيبقى يشوف، كيهزو بمنقارو كيذوقو، كتجيه كبيره ولا كتجيه في شكل ما كتدخلش ليه للدماغ، فهمتي؟ يعني خاصك الفيتامينات اللي كاينين هنايا خاصك تدخلهم في شي وصفه. ولا الطريقه الثانيه اللي هي كلاسيكيه اللي كيديروها الناس الحريفيه، كتشد شويه ياك بحال هكا تقريبا، وكتزيدو في الميلونج ديال الفراخات ديالك. من بعد كدوز واحد السيمانه كتحاول تبين، ما كتخليش عاد 3 الحبات ولا 5 الحبات في الوكاله، كدير 10 كتكثر، فهمتي؟ عاوتاني ملي كتشوفو كيبدا ياكلو وكذا وهادي كتحيد الماكله كامله وكدير غير هذا لواحد 3 ايام، فهمتي؟ كتخليه بحال قلتي غنجوعو باش ياكل هذا. من بعد كتعطيه عاوتاني الزوال التخليطه ديالك. هادشي كامل ملي ديروه حاول انك تحيد الزريعه ديال نوار الشمس، علاش؟ حيت غيبقى معتمد عليها اكثر من هذا، فهمتيني؟ خصك تخلي هذا هو الحاجه اللي غابره في الماكله، خصو يقلب، ملي يكون يقلب في الماكله يلقى هذا، ما يلقاش الزريعه، فهمتيني؟ بالنسبه كما قلت لكم واقيلا قبل، هذا جي 14 نوتري بيرد دوريجين بيان سور، ما كنشريش انايا من المهم بحكم انني برا وكذا وهذه، ولكن ما كنشريوش، ما عندناش مدرح. وباش تعرفوه دوريجين وكذا وهذه، راه ما نكذبش عليكم الريحه ديالو فاش كتقيسو راه ما ميدمش بزاف، فهمتيني؟ يعني شي حاجه اللي ناضيه غادي تبان لك دوريجين، تشم فيه ريحه ديال الصح، فهمتي؟ الريحه ديال الفواكه وداك الشيء. الوغ عندنا البيضه قلنا غنشدوها، نزيدو فيها شويه ديال السكينجبير، ما غنكثرش بزاف باش ما نخسرش الحلاوه ديال، فهمتيني؟ خصناش المذاق خصو يكون حلو ويكون بنين باش ياكلو. فوالا كثرت ماشي مشكل. هادشي انا كناكلو، هادشي راه ديالي، ولكن كنفرق مع الفريخات ماشي مشكل. كثرت عاوتاني ماشي مشكل، غادي نقص شويه حيد ياك. غادي نزيدو هذا، ولكن هذا غنشدو غنطحنو عاد نزيدو. درنا هادشي كامل، درنا القوام، باقي لنا ازير، ونديرو ليه ها بام بام بام. ماشي سهله انك تخدم بيد وتخدم بيد. درنا شويه ديال الازير واخا هكاك، ولا الزعتر كيعجبهم، فهمتيني؟ ما تخافوش منه، واخا تكثروا. ندير بوز باش غادي نزيد الخضره. هنا الخوت شديت البروكولي ياك، شديتو بمقص، قطعته ورديتو تفرتيتات بحال هكا، فهمتوني؟ مع البيضه. شنو بقى لي هذا غادي نشدوه، غادي ندقدقوه شويه باش يتخلط معاه، ما يبقاش كبير بحال هكا، ويشرب شويه البيض. هنا ما غاديش نحاول ندير بزاف باش يجي داكشي، فهمتي؟ ناصق. درت بيضه ودرت العطريه وكذا، ما خصنيش نكثر النكهات، سينو غادي نوليو، غيولي داكشي مخربق، فهمتي؟ يعني غنشد هكا ونكرازي الكاس. الطريقه الدراري حداو من الكاس يقدر يتهرس من هنا الله يسر. بدا بوحده وبالخاطر، ما تضربش سينو غادي يطيروا.
فوالا. صافي واخا يبقى شويه غليظ مزيان بالعكس. شوف شتي كاينين شي حبات غلاظ نحيدوهم تما نضربوهم. هادشي هادي ديال عندي منها 3 نديرها غير الفراخ هادو، ماشي كنديرها المحابق ولا الفراخ. راكم عارفين الانغريديان المحابق يقدر ياخذ لنا الفريخات، كنخليها غير للعيبات بحال هكا. واحسن حاجه تخدم به هي الطين، لا من ناحيه الوكالات احسن من البلاستيك، لا من ناحيه ديال العشاش، لا من ناحيه ديال اي حاجه. حاول انك تدخل الطين في اي حاجه، فهمتي. والطين مزيان حتى المنقار، ملي كيبغيو يقادوا المنقار ديالهم يحكوه وداكشي كيجيهم كيعاونهم. ها البلان ديالنا كمل هذا. فوالا هذه التخليطه ديالنا. دابا غادي ندربوه. باش ندربوه بفرشيطه. ما غاديش نديرو شوميشه هنايا، نديرو ليها ربيقه، فهمتيني. صمت نخلط. عندنا الزهر حيت جا شويه الليكيد، ما كثرناش. الا كثرتي كتجيك يابسه، فهمتي. دابا جات مزيانه. والهدف ديالنا هو انها تجمع لينا داكشي اللي خلطنا. ها خلي العواد ما عندك باش تحيدهم، كلشي كينفع، فهمتي. واخا يعرف عاد يحيد بهم المنقار ديالو ويقادو، فهمتي. ما عليناش. من بعد هادشي كنشدوها كنديروها في حمام مريم. مرحبا بكم في حمام مريم. كنخليوها كتغلي كما كتشوفوا. طفيت عليها دابا ياك. لاباط ديالنا ولات شويه كيفاش نقول لكم، ما هي مرمله، ما هي ليكيد، فهمتي. مزيانه هادشي اللي بغينا. الا كنتي غادي تعطيها مثلا الفريخات الصغار بغيتي تستعملها كباطرة ممكن، غير هو النصيحه تحيد من العويدات. وازير بحكم انه مهم ما خصناش نحيدو، غتشدو طحنو، غدكو ولا غادي تشدو خضر تحكو في بلا ولا في اللعيبه ديال الثومه. عرفتو ديك الحكاكه ديال الثومه، بريسه ديال الثومه. صافي حنا بغيناه يكون شويه مرمل، يعني ما كتخرجش عجينه ديال الخبز، راه كتخرج مرمله شويه، فهمتي. ما شداش راسها، وهادشي اللي بغينا. بون راه ما كاينش مشكل لا دقتوها، حيت كما شفتوا ما درناش شي حاجه بيريمي ولا كذا. يعني تقدروا تدوقها باش تشوفوا واش فعلا حلوه ولا ما حلوهاش. كي غتجيك انت في المطبخ، الناس اللي كيحماقوا الحيوانات راه كيفهموا في هادشي، راه كيعرفوا اش كنقول. بون انا ما غندوقها حيت ما باغيش ندوق، ماشي مشكل، حيت عارف شنو، ماشي اول مره غندوقها، يعني عارف شنو داير. بون غادي نشدوها نخليوها تبرد شويه، نجبدوها من اللعيبه ديالنا ونخليوها تبرد. غنديروها في شي كارطه ولا سوليفان باش تشد راسها وتاخذ الفورم اللي بغينا، باش كل مره نبقاو نعطيو البورسيون اللي بغينا. المهم درتها في السوليفان، جمعتها بحال هكا، زيرتها مزيان من هنايا ومن هنايا، وقطعت بالمقص. خليتها شويه محلوله باش تنفس ويخرج داك الفابور وتنشف شويه ياك. غنشدها غنديرها في فريكو نص ساعه ربع ساعه، فهمتيني. ومن بعد ملي غتجمع راسها راه ما غتجمعش راسها تولي حجره، غتجمع راسها غير شاده راسها، فهمتوني. ملي غتجي نقطعها 1 2 3 4 5 على شحال ما بغيت، شحال ما الفراخ عندي. انا عندي دابا عندي عاد كرت ديال الكاكاريكي، غادي نقطع ليه 1 2 المهم 6 5 بحال هكاك الطريفات باش ما نضيعش. وكل مره نعطيها ليه مره في الصباح قبل ما نوجد ليه ونقاد ليه وداك الشيء. كيبغيو هما في الصباح كتكون الشهيه محلوله، غتعطيها ليه غادي ياكلها، وهكا غتكون عطيتيه الفيتامينات اللي شاري نتايا، وميم طون عطيتيه الفيتامينات اللي مهمين بحال الزعتر، بحال الازير، بحال شنو نقول لك. تقدر تعطيه البابريكا التحميره تكون دوريجين وتكون مزيانه.
ما تكونش مخلطه، حيت راكم عارفين الدراري البرودويات ما كنتيقوش فيهم. ما كنصحش بالسيترون، الليمون، ولا عصير الحامض، ولا المهم شي حاجه بحال هكا ليكيد ما ديرهاش، حيت خصها تكون شويه ناشفه مع الباطي. اللي الناس اللي مجربين الباطري غادي يعرفوه كي داير، غتفهموني. هذه كتجي شويه ليكيد على الباطي، ولكن المهم بليس مو لا ميم شوز، نفس القضيه. تقدر مثلا تزيد قشوره ديال المندرين، فهمتيني، ولا الليمون. المندرين احسن، ما فيهش الغاز. تشد قشوره المندرين طريفات صغيورين باش تبنن وصافي، وتخليه هو تاتيريه، فهمتيني. هذا هو الهدف ديالنا، هو انك تولفوا على الماكله اللي كتصاوب نتايا. فاش تصاوب الحاجه هو غادي يرد لك البال بانك كنصاوب شي حاجه جديده على ودو غادي ناكلها، فهمتي. هذه هي الفلسفه اللي خصك تدخل ليه. وهادشي اللي كاين. مره اخرى ان شاء الله فيديو اخر، حاجه جديده، وتهلاو ليا في راسكم، وما تنساوش تهلاو في فريخاتكم.